بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله النهاردة معانا فيديو جديد. ده طبعا تاني فيديو جاي ورا الفيديو الاولاني على طول، هو بتاع اعمال الخير. ده هنا الفيديو دون انا مش عارفة هو هينزل امتى بصراحة. دون كنا في النصف من شعبان. هعمل برضو فينو، مربى وحلاوة وجبنة، وزودت عليهم طبعا زي ما انتم شايفين موز وجوافة. تمام. هنا دي الاكياسه هي زي ما انتم شايفين، اللي هي هتبقى جوافية وموزاية وبحط بقى في الجبنة أساسية، يعني رغيف جبنة أساسي في كل الرغيفة. تمام. يبقى رغيف ومعاهم بقى حلاوة أو مربى، يعني فاهمين؟ يعني رغيف جبنة ومعاهم رغيف حلاوة أو مربى، والجوافة والموز زي ما انتم شايفين كده. طبعا الكيس كان حلو جدا يعني، وبصراحة يعني ناس كتير أخدت منه. زي ما انتم شايفين كنت جايبة 4 أكياس فينو. الكيس فيه تقريبا بتاع 25 أو 30 رغيف تقريبا. يعني عملناهم بسم الله ما شاء الله، طلعوا كمية حلوة قوي قوي، ان احنا نحط في كل كيس رغيفين. ونزود معاهم حاجة زي ما انتوا عارفين، اللي هي جوافة بقى، موز، برتقانية، برتقان، يستفندي، يعني اي حاجة بقى فواكه معاها. المرة اللي فاتت احنا كنا عاملينه بس كان يعني رغيفين فينو بس. فاحنا كنا حابين طبعا ان احنا نعمل حاجة في نص شعبان، وطبعا زي ما انتوا عارفين برضو الظروف ودي برضو افكار للناس اللي هي عايزة تعمل حاجة ومش في مقدرتها ان هي تعمل حاجة غالية. تجيب مثلا لحمه، تجيب فراخ، الكلام ده كله الحاجات دي غاليه كلها، ومش علينا بس، دي على الناس كلها. فاللي حابب يعمل حاجه زي كده او يخرج حاجه لله، مش لازم ان احنا نشتري الحاجات دي. وبقولها مره واتنين وتلاته، مش لازم نشتري لحمه وفراخ، لا طبعا الحاجات دي يعني اللي بتخرج حاجه لله لو حاجه بسيطه بتراضي وبتحس ان انت عملت حاجه كتير. عايزه اقول لكم ان السندوتشات دي اقسم بالله برغم انها بسيطه جدا، يعني فينو وجبنه عادي، كل الناس بتعمل فينو وجبنه، فينو وحلاوه. كل الناس بتجيب موز، كل الناس بتجيب جوافه. بس عايزه اقول لكم ما فيش حد اكل من السندوتشات دي من مثلا اللي احنا نعرفهم، والله العظيم، وقالوا فعلا السندوتشات طعمها حلو جدا، يعني مش زي ما بيعملوها. طبعا ربنا هو اللي بيحط فيها الحلاوه، يعني ليه؟ لان دي حاجه خارجه لله، يعني حاجة خارجة لله. فأي حد بيخرج حاجة لله طبعا ربنا بيزيد فيها البركة، وطبعا قبل أي حاجة بيزيد في بيته البركة. يعني الواحد اللي بيعمل حاجة مش بيبقى مستني كلمة شكرا من حد، والله العظيم، بس بيبقى فرحان لما حد بيقول له دي الحاجة كانت حلوة جدا، يعني عجبتني مثلا او كده. الواحد مش مستني كلمة شكرا، يعني لا نريد منكم شكورا. لكن الواحد بيبقى فرحان وبيتشجع ان هو يبقى عايز يعمل اكتر ويعمل احسن. وطبعا الفيديو اللي فات اللي انا عملته، ناس كتبوا لي في الكومنتات برضو، اتبسطت جدا جدا. وناس كلمتني على الخاص ان هي الفكرة عجبتهم، بتاعة الفينو دون عجبتهم جدا، وناس قالوا لي احنا فعلا هننفذها وهتاخدي ثواب معانا. وده كان هدفي برضو من ان احنا نصور الحاجات دي. ناس هتقول لك لا احنا نعمل ما نصورش، لا احنا بقول احنا بنصور علشان الناس اللي يشوف فكرة وعايز يعمل حاجة، دي افكار احنا ممكن نعمل الافكار دي. و... وانا اتبسطت والله جدا جدا من الناس قالوا لي فعلا احنا هننفذ الموضوع دون. انا هنا كانت خلصنا علبة جبنة، فكنت بفتح العلبة التانية عشان اكمل مع، طبعا انا التصوير بقى في التفريق والكلام ده كله عشان ابو حمزة هو اللي بينزل يوزع الحاجات دي، فانا طبعا مش ببقى معاه يعني. فانا بس بنحط له الحاجة في الشنطة، بنعمل السندوتشات والحاجة واحطها له في الشنطة، وهو بقى بيوزع الحاجات دي. بس فطبعا عايزه اقول لكم طبعا ما تنسونيش بقى في اللايك والشير والاشتراك في القناه. اللي وصل معايا لحد هنا عايزه منكم كومنت حلو، ويقولوا لي الافكار دي فعلا حلوه عجبتكم ولا او بتعجبكم او لا، وحد فعلا عايز ننفذها تاني، ولا مجرد ان هو فيديو عادي زي اي فيديو. بس انا بالنسبه لي الكومنتات اللي جت في الفيديو اللي فات كانت ممتازه.